ها هنا تجلت القدرة المقدسة التي فرقت بين الماء واليابسة وأبدعت الكون في بضعة أيام. فاستشعروا الرهبة في الواجهة، فذاك مثوى سيد الآلهة. وإلى هنا حج كل فرعون وشاء أن يسجل أثرا له في هذا البيت، ولقد أضفى عليه كل منهم جديدا بعد جديد، حتى تجاوز كل طارف كل تليد على مدى 20 من القرون المتعاقبة. وهكذا حفل هذا التيه الساحر بأروع الواجهات والمدارج والساحات، وكانت حراما إلا على فرعون والكهنة. سلام على مهلك والراحة يا جماعة، في ناس كبيرة. التي عبرتموها الآن كانت حراما على عامة الناس، لأن مدينة الآلهة كانت قلعة تحرسها حامية من السدنة الساهرين على رعاية الكيان القدسي العظيم وترديد الابتهالات في مطالع الشمس وأطوار القمر. إنه إله الكون منذ اليوم الأول آمون، وحينما يتردد اسم آمون تنحني هامات الكهنة ويخر سائر الناس ساجدين. ما أشبه ذلك الإله بالراعي الكبير والكبش القوي. وقد يتوحد الإله والكبش في جسد فرد على هيئة أبي الهول، وقد تجعد شعره فوق الجبين كما أبدعته يد المثال على هذه الصور المتعددة المصطفة كالحراس على جانبي طريق الكباش الذي عبرتموه منذ لحظات، أو المتراصة داخل مسارب الكرنك. وفي آونة مجد هذه القلعة لم يكن إلى دخولها سبيل إلا عن طريق قناة ملكية قادمة من النيل ومصرب كهنوتي. فإذا أقبل فرعون في سفينته العامرة كانت القناة مجراها ومرفأ آمون مرساها، وقرع لاستقباله كبير الكهنة وأتباعه يحملون بين أيديهم مراوح من ريش النعام. إنها لم تبنى على مستوى البشر، بل لتكون خليقة بعظمة إله هو مصدر كل حدث من خير أو شر. الفيضان والقحط، الحصاد والطاعون، الرغبة والمقدرة، الحياة والموت. لو شاء أحدكم الليلة أن يرفع عقيرته بالسؤال الذي يختلج في صدوركم جميعا: آمون من أنت؟ لتوالى عليه الجواب من الجدران والحجرات السرية وقواعد التماثيل، فالجواب محفور عليها جميعا بالحروف الهيروغليفية.
أنا أبو الآباء وأم الأمهات. أنا ثور البقرات السبع المقدسة. أنا الذي بدأت الكلمة وسط الصمت المطبق. أنا الذي علمت الناس جميعا كيف يضربون في الأرض. أنا الذي فتحت عيون الناس على الحياة. عيني اليمنى هي النهار، وعيني اليسرى هي الليل، ومن موطئ قدمي ينبع النيل. كان آمون رب كل الكائنات، أما زوجته فهي الإلهة مت، وكان مجلسها منه دون مجلسه قليلا، وعلى رأسها تاج مصر السفلى والعليا، وإلى جوارهما كان ابنهما خنسو يقف منتصب القامة كأنه المومياء، والهلال القمري يعلو قمة رأسه المستطيل. ذلكم هو ثالوث الكرنك. ومن أجل هذه الأسرة المقدسة توالت إقامة هذه التحصينات المنيعة على مدى 2000 سنة متصلة من الزمان. أنا سيتي الثاني. أنا الذي أنشأت هنا على حافة الممر مرفأ للزوارق المقدسة من 3 مقاصير متشابكة. المقصورة الوسطى لزورق آمون، والشرقية لزورق خنسو، والغربية لزورق موت. وأحسب أن هذا البناء خليق بعظمة آمون، وسيبقى إلى الأبد شاهدا على مجد سيتي الثاني. يحسب الناس في كل جيل أنهم يمثلون الفصل الأخير من الرواية البشرية، وقد حسب كل فرعون أنه قد أنجز مدينة الإله على أحسن تكوين. أنا رمسيس الثالث، رأيت أن يكون هنا أكبر من مرفأ من زوارق الثالوث المقدس، فأقمت في منتصف الطريق بين المرفأ والنهر. هذا البناء الذي يعد معبدا حقا له صرح تتصدره تماثيل ورواق داخلي وردهة ذات عمق تفضي إلى قدس الأقداس. أنا توت عنخ آمون الفرعون الصغير. أنا من رددت لآمون كل جلاله بعد أن خانه أخي، على أنني رغم جهود عمري الباكر قد خلفت هنا آثارا خالدة. وأنا تعرف ابن النوبة، ارتقيت عرش مصر بعد أن وهنت سلالات أسرها الملكية، وقد أنشأت هنا كوثقا من الأعمدة تهافت، ولم يبق من معالمه الواضحة سوى واحد من أعمدته ذات التيجان البديع، كما أخذت مذبحا لقرابين الأورق المقدس. وأنا الفرعون الذي لم يعد له ذكر. لقد غمرني النسيان وسط الأسماء المتعددة التي خلعت علي، وقد خلفت ورائي صورة رمزية لجميع الفراعنة تتجسد في هذا التمثال العملاق الذي يستند إلى جدار الجناح الغربي للسطح الثاني، محتضنا بين ساقيه تمثالا صغيرا لمليكة محببة. أنا رمسيس الثاني، أكبر الرعامسة عمرا، وإني لأزهى كأنني أنشأت على السطح الثاني منذ 3000
والذي لم يعبث به الزمن كثيرا، ولكنه تكرير دائرة التاريخ حكمي الذي ذهب مذهب الأساطير. ولقد ازداد رأسي على مدى 67 سنة بالتاج من زوجك، تاج مصر العليا والسفلى، وكانت بين زوجاتي 3 حسناوات من بنات الملوك، ثالثتهن بنت ملك الحيثيين، ذلكم شاهدي على سعة ملكي. أما شاهدي على مدى ما عشت ومدى ما تزوجت، فحسبي أن أقول إن عدد ما أنجبت قد بلغ 92 من البنين و106 من الكلام.